يا الله، السلام عليكم شباب. هاي الطيور اليوم موجودة كلها، الفرخات كبرت، هذني قامن ينزلن استوهن، وهاي باقي الطيور. من بعد اسبوع ينزلن هن وذني عمر واحد. وهذا قلنا لكم تك واحد، هي بيضة واحدة، وهسه هم بيضة صار لها تقريبا 5 ايام، هم بيضة واحدة، ما اعرف شنو السبب. يا ريت والله اللي يعرف يعطيني فد تجربة مجربها، علاج. هم شوف هاي بيضة واحدة صار تقريبا 5 ايام، وهاي الطيور ما شاء الله كلها راوية وصاحية. وهاي الامهات مالتهن. هذا ما شاء الله تك واحد هو طلع وحده، ما شاء الله على طير واحد وحده راوي. شوف هذا نفس العمر، هذا اصغر من عده، مع العلم هن نفس البيضة نفس العمر نفس اليوم. وهاي باقي الطيور. وشغلة بعد جديدة بالسطح، هسه هم اراويكم اياها، هسه ثواني. هاي المفاجأة الثانية، بزازين ساعة وجتنا امهن. هاي عندي هنا شلون الحلة، عندنا فرخات بزازين ما شاء الله كلها فرخات عندي. تردون رافيل موجودة، تردون بزازين هم موجودة، تردون موجودة. ساعة وجتنا امهن. أربعة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. خطية واحد من هذا الأبيض أنا لحقت عليه شلته رجعته يا أمومة، صعدت لقيتها قاعد تطلق دمها وهي ذبته بنص السطح. يلا شباب مع السلامة، تحياتي لكم.